جنيه انك تفرقع لي البلالين دي من غير ما تلمسهم. ازاي يعني؟ انا فرقعتهم بخليه السنان دي، انت بقى تفرقعهم من غير ما تلمسهم، من غير ما تلمسهم بايدك. انفخ فيها على فرحهم ولا ايه؟ براحتك بقى، تنفخ فيهم تطيرهم، شوف عايز تعمل فيهم واعمل. ازاي يا عم؟ زي انت السكر يا في عم؟ الشاي وخليك سريع معايا. طب بس سكينه كده. سكينة؟ وبرطان. انت جايب برتقان يعني؟ اه. عايز تاكل برتقان؟ البالونه دي عايزه حاجه حاميه عشان تفرقعها. يعني ايه ما انت مش هينفع تلمسها بالسكينة. لا هات سكينه وبرطانه بس. جرب حاجه كده. خد سكينة وبرتقان اهو. بس البرتقان ده صغير بقى. مش عارف هتاكل برتقان يعني ولا جابوا ايه؟ كام ده؟ جابوا كام ده؟ مش فاكر والله. انت هتاكل برتقان يعني؟ اه. ماشي. ايوه ماشي. ايه ده؟ ايه فرقعت ولا إيه؟ ايوه ها؟ تاني واحده تاني؟ اه تاني. اه. هو عايزك تسيبها. جيب لك برتقانة تاني؟ واحده تاني؟ اه. كفايه كده بقى. كفايه ولا اعمل لك دي؟ استنى انا عايز اجرب. جرب ايه؟ اجرب انا معلش، انت فرقعت اتنين، استنى فين اجرب. الفلوس طيب؟ استنى. سيب كده، سيب الفلوس بقى، استنى لغايه ما اجرب. لا انت خلاص انت بتقول ان انا اعملها. جرب انت مع نفسك بقى. جربت؟ ما بتفرقعش ليه؟ تعرف تعملها؟ ايه ده بتفرقع؟ اكل وحديها انا اهي. فرقعتهم وانا عملتها بقى دي لا ما الفلوس. عملتش حاجه. دي فلوس لا بقى. انا اللي عملته، انت بتجرب ليك انت مش ليا انا. قول انت برتقال بقى. طعمه مسكر حلو والله. خد. بص دي اعمل خلاط. سلام يا حبيبي.